بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما شرحنا توبيك 1 دلوقتي حنبدأ نحل بعض الأسئلة الخاصة بتوبيك 1 في paper 2. السؤال الأول the diagram show a cup of tea، يعني أنا عندي كوباية شاي. which row describes the water particles in the air above the cup compared with the water particles in the cup. احنا بنتكلم عن الووتر بارتكلز الموجودة هنا، يعني الموجودة في الجاز ستيت. هل هي moving faster؟ أكيد صحيح moving faster. يبقى أنا هختار ما بين A and B. A and B. طب هل البارتكلز هنا close together؟ أكيد لا، لأنها في جاز ستيت. يبقى الإجابة الصحيحة هي choice B. moving faster yes, close together no. Question number 2. In which change do the particles move further apart؟ يعني البارتكلز بتبدأ تبعد من بعض. واضح طبعا لما السوليد become liquid، يعني البارتكلز في السوليد ستيت لما تتحول إلى liquid الديستانس بتزيد، ولما تتحول من liquid إلى غاز الديستانس بتزيد. from solid to liquid هي Z، from liquid to gas هي Y، يعني Z and Y هو choice D. طيب in which substance are the particles close together and slowly moving past each other؟ ما دام في moving past each other يبقى أنا بتكلم على liquid state. لما نتكلم عن الموفمنت، لما نتكلم على vibrate on spot or around fixed position يبقى دي solid state. moving past each other or around each other يبقى ده في liquid state. طيب move randomly in all direction يبقى ده بتكلم على الجاز ستيت. ما دام قلنا moving past each other يبقى أنا بتكلم على liquid state. أي choice في دول هو liquid state، واضح إنه هو الووتر. يبقى الأنسر is D. ما ينفعش أختار air لأن الاير ده جاز، ما ينفعش أختار ice لأنه هو solid، ما ينفعش أختار steam لأنه هو برضه جاز. يبقى أنا بختار liquid state اللي هي الووتر. Which diagram shows the process of diffusion؟ مين هنا الديفيوجن؟ طبعا واضح في الديفيوجن بروسيس إن بس بيحصل عملية mixing between the particles without combination، بدون اتحاد، فهي هيبقى letter C. بختار أنا letter C. What are the processes W, X, Y, and Z in the following diagram؟ W يعني لما يتحول من solid to liquid، from solid to liquid، from solid to liquid W طبعا دي melting. from liquid to gas دي boiling. واضح مين؟ شوف W موجودة melting فين؟ C and D. يبقى أنا هختار ما بين C and D. طيب نمسك X. X هي إيه؟ from liquid to gas هي boiling، يبقى هختار choice C عشان أتأكد أكمل. Y from liquid to solid freezing. Z from gas to liquid condensation. يبقى the answer is C. Answer is C. بدور على أنا new idea. الكويستشن هنا بيسألني عن الكمبريس. Which substance would be compressed and what is the reason؟ مين تقدر تعمله compress؟
واضح ان السبستنس اللي نقدر نعملها كومبريس هي الجاز بس، لان قلنا احنا عندنا سوليد ليكويد اند جاز. مين فيهم اللي نقدر اعمله كومبريس؟ هو السوليد ستيت بس، ولا الجاز ستيت ولا الليكويد ستيت؟ اللي بيعمله كومبريس هو الجاز ستيت. جاز ستيت. ليه؟ اشمعنى الجاز؟ لان البارتكلز فار ابارت، البارتكلز بعيده من بعضيها، فاعمل كومبريس براحتي فيها. يبقى the answer is B, gas, because the gas particles are far apart. question هنا بيسألني عن الديفيوجن بروسيس. هنا في purple crystal after 5 hours the whole container became purple. ايه اللي حصل؟ هل هنا حصل chemical reaction؟ لما شرحنا الديفيوجن قلنا ان في الديفيوجن بروسيس لما انا بضع purple crystal وتبدا تذوب مفيش chemical reaction. there is no chemical reaction. اللي بيحصل ان اولا بيحصل dissolving، بيحصل عمليه dissolving، بعدين يحصل diffusion، بعدين يحصل diffusion. فاي تشويس تعتقد انه هو الاجابه الصحيحه؟ واضح انه هو تشويس، تشويس مين؟ تشويس دي، لان دي بيقول لي مفيش chemical reaction ولكن في diffusion وفي dissolving. مين اللي بيحصل الاول؟ الديزولفينج بيحصل الاول، dissolving بيحصل الاول. يبقى answer is D. الديجرام اللي قدامك او البيكتشر اللي قدامك واضح هنا في تحت في وايت particles وفوق في black particles. لما شلنا الكفر حصلهم mixing together. اللي انت شايفه قدامك ده هل ده chemical reaction ولا condensation ولا diffusion ولا evaporation؟ واضح انه هو diffusion process. diffusion process. هنا في cup of tea وفي sugar crystal with sugar. The diagram show sugar in a cup of tea. Which two processes must happen to spread the sugar evenly in the tea؟ ايه اللي حصل يعني للشوجر هنا؟ اللي حصل قلنا الفيرست بروسيس انه بيبدا يحصل له diffusion وبعدين بيبدا يحصل عمليه ايه؟ عمليه first process is dissolving. اول طريقه هي dissolving وبعدين بيبدا يحصل الديفيوجن. يبقى choice B dissolving الاول وبعدين diffusion. هنا انا عندي solid to liquid اسمها W، from liquid to gas X. نمشي العكس from gas to liquid Y، from liquid to solid هي Z. Which processes W, X, Y, or Z is occurring in the following situation? Butter melts on a warm day. مين هنا الميلتنج يعني؟ مين هنا الميلتنج؟ واضح ان هي W. يبقى number 1 W. number 2 water condense. مين الكوندنسيشن؟ يعني from gas to liquid اللي هي Y. يبقى 2Y يعني 1X و 2Y. هنا في التشويس فين في 1X و 2Y؟ شايف مين؟ اللي هي طبعا C. X Y Z and W. يبقى number 3 Z اللي هي مين Z؟ from liquid to solid يعني freezing. The volume of liquid ethanol sorry Z from liquid to solid. from liquid to solid يعني عملية إيه؟ freezing. Number 4 ice form inside a freezer. Inside a freezer. The answer is B. Answer is B. ليه B؟ تعال نعمل analyze the question.
Number 1 butter melts on a warm day، يعني عملية melting يعني W يعني from solid to liquid. Number 2 water condense يعني condensation يعني from gas to liquid اللي هي Y. Number 2 Y. Number 3 X the volume of liquid ethanol in an open beaker is reduced، يعني الإيثانول اللي هو liquid حصل له evaporation، فبالتالي الفوليوم بتاعه حصل له reduce يعني قل. يعني مين فيه evaporation؟ هي X. يبقى number 3 X. وأخيرا ice form inside a freezer، عملية تكون الآيس لما liquid يصبح solid اللي هي Z. The answer is B. Answer is B. Letter B. Diagram X, Y, and Z represent three states of matter. هنا عندنا solid، هنا liquid، هنا gas. Which change occurred during boiling؟ عملية البويلينج أو عملية evaporation هي عملية تحويل liquid to gas state. liquid to gas state. مين فيهم liquid to gas؟ يعني from Y to Z. from Y to Z. هي B. The answer is choice B. Which change of state take place during evaporation؟ إيه اللي بيحصل خلال evaporation؟ قلنا إنه from liquid to gas. from liquid to gas. So the answer is B. طيب. question هنا في 2017 بيقول لي إن الدش 1 في KMnO4 والدش 2 في K2Cr2O7، بس الماس اوف ديش 1 كانت كام؟ 158. والماس اوف ديش 2 او الماس اوف K2Cr2O7 اللي هو موجود في ديش 2 هي K2 294. واضح فيهم مين فيهم الماس اعلى؟ ال K2Cr2O7 هي الماس فيها اعلى اللي هي ديش 2، فهيبقى الديفيوجن فيها ايه؟ اقل. diffusion is slower in dish 2 because the mass of the particles is greater. صح. الديفيوجن هنا يبقى أقل من الديفيوجن في الدش 1 لأن هنا الماس 294 وإنما هنا الماس 158. واحنا لما اتكلمنا عن الديفيوجن قلنا ان الديفيوجن depends on بيعتمد على two factor. بيعتمد على number 1 الماس of particles. الماس كل ما كانت الماس low mass يعني قليلة كان الديفيوجن أسرع. وبيعتمد على التمبريتشر، كل ما كان التمبريتشر high temperature كل ما كان الديفيوجن أسرع. يعني أنا لو عندي two particles، يعني عندي two particles A and B. الماس of A 10 والماس of B 100. الماس of A 10 والماس of B 100. Which one will diffuse faster؟ واضح إنه A will diffuse faster لأن الماس بتاعها أقل. زي ما أنا أسألك في مسابقة للجري ما بين اثنين، واحد كتلته 10 كيلو جرام والثاني كتلته 100، مين حيجري أسرع؟ مين خفيف؟ أبو 10. يبقى هو diffuse faster. diffuse faster. السؤال هنا بيديني يعني idea عن impurities. لما اتكلمنا عن impurity بنقول إنه خصوصا في الووتر melting point of water 0 degree Celsius لما يكون في صورة ice يعني، والboiling point of water 100 degree Celsius. ده إذا كانوا pure. يعني إذا كانت pure water يبقى يحصل لها melting عند 0،
ويحصل لها boiling عند 100 degree Celsius. إذا كانت السامبل of water unpure sample of water يعني مش نقية زي ما ساعة مثلا تضيف بعض من السولت فتبقى دي مش pure water ولكنها salty water يعني unpure. في الحالة دي melting point will be less than 0 يعني melting point يحصل لها decrease والboiling point will be more than 100 يعني يحصل لها increase. ودي فكرة السؤال 29. Impurities change the melting and boiling point of substance. Sodium chloride is added to sample of pure water. How does the addition of sodium chloride affect the melting point and boiling point of water? قلنا إن melting point يحصل لها decrease والboiling point يحصل لها increase يعني the answer is C. السؤال ده بيتكلم لي عن diffusion process. طبعا أنا عندي B هي gas state والQ liquid state والR solid state. الديفيوجن sublimation هو عملية change of state from solid to gas يعني الأول كان solid وبعدين أصبح gas. initial state مين الأول كان solid يعني كان R وبعدين change to be a gas أصبح B يعني initial state R وفاينل state B. answer is C. answer is C. يبقى تحول من solid to be a gas. This is diffusion process. برضو ناخد فكرة زي هنا مثلا. In which of the following are particles arranged in regular pattern؟ ما دام arranged in regular pattern يبقى احنا بنتكلم على solid state. أي واحد في الاختيارات دي solid state. أي واحد في هذه الاختيارات solid state. واضح إنه هو الميتال في صورة solid. هو ما كتبليش كلمة solid مباشرة، هو كتب لي liquid، ولكن بدل ما يكتب لي solid اداني مثال من السوليد ستيت كتب لي ميتال. خلي بالك ممكن يكتب لي ايرون هنا عادي لان الايرون solid برضه. ممكن يكتب لي كوبر لان الكوبر solid برضه. يعمل analyze الانفورميشن. At room temperature in which substance are particles furthest apart؟ ما دام furthest apart يبقى ده gas state. مين في هذه الاختيارات gas state؟ ركز. أكيد هو الهيدروجين لأنه هو جاز ستيت. يبقى هو بدل ما يكتب لي جاز ستيت لا اداني اكزامبل اوف جاز ستيت هو هيدروجين. ممكن ما يكتبش هيدروجين، ممكن يكتب لي نيتروجين عادي اختار النيتروجين. ممكن يكتب لي مثلا كلورين اختار الكلورين. يكتب لي نيتروجين اختار يعني أي جاز. نفس الفكرة in which substance are the particles furthest apart at room temperature؟ مين فيهم furthest apart at room temperature؟ واضح انه هو في الجاز ستيت. مين في دول جاز ستيت؟ طبعا الايثانول ده الكحول هندرسه ان شاء الله في توبيك 14. الكحول ده ليكويد. السولت طبعا عارفين ان السولت بيكون سوليد والشوجر سوليد. لن يتبقى سوى الميثين اللي هو في الجاز ستيت. هو في الجاز جاز ستيت. بالنسبة لتوبيك 1 دي يعني على عجالة كده ريفيجن لبيبر 2. ولما نتكلم على بيبر 2 بنقول انه طبعا انت امتحانك كاكستندد كانديديت بيتكون من 3 بيبر. بيتكون من بيبر 2 وهي مالتيبل تشويس اللي احنا اخذنا ريفيجن عليها، وبيبر 4 and بيبر 6. بالنسبه لبيبر 2 اللي احنا اتكلمنا عليها النهارده، بيبر 2 بتتكون من 40 question
المفروض يتحلوا في 45 minute وعليها 40 marks، عليها 40 درجة، يبقى 40 question in 45 minutes in 40 marks. معنى كده إنه كل سؤال مفترض يحل في دقيقة واحدة، يعني أنت تحل السؤال في دقيقة واحدة بس. التكنيكس اللي تحاول تعتمد عليه إنك تعمل cancel some choice. يعني هنا مثلا furthest apart يبقى أنا بتكلم على جاز ستيت MGO، هل ينفع؟ لا عشان ده صورة MG ما ينفع، وهكذا. أعمل cancel لبعض التشويس. في الفيديوهات القادمة إن شاء الله هناخد تدريب أكثر وهناخد نصائح أكثر، فتابعونا وإن شاء الله يكون في استفادة من هذه الفيديوهات ويكون في نتيجة بإذن الله تعالى. شكرا لكل الناس اللي متابعانا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.